السلام عليكم. جبنا لكم اليوم des studios للبيع في كيليز مراكش، قراب لمحطة القطار، في العمارة فيها l'ascenseur كما كتشوفوا. هاد العمارة فيها 5 ديال الطوابق وفيها parking sous-sol داخل في الملكية المشتركة. Alors هاد العمارة هادي كاين هاد les studios هادو، كاين حوالي 30 ستوديو للبيع و5 ديال الدوبليكسات، وغادي نشوفوا واحد 3 ديال les studios هما اللي غادي نشوفوا دابا. بالنسبة للمساحه ديال هاد les studios فكتراوح ما بين 41 و 46 متر مربع. فيهم كي كتشوفوا une cuisine américaine كما كتلاحظوا، والصالون تبارك الله كبير. السقف كما كتلاحظوا ممتاز ب les spots و les LED، و salle de bain هي هادي بالدوش ديالها. شوفوا البيبان تا هما الخشب من الطراز العالي، التهويه كذلك ديال la salle de bain. استوديوهات انيقه بزاف. Alors الصالون كما كتشوفوا الشراجم en aluminium كبار وفيهم les rideaux électriques، شوفوا تبارك الله. وكاين كذلك la sécurité 3D في الشرجم. هذا الاستوديو من زاوية اخرى كما كتلاحظوا، la cuisine مجهزة مزيان، فيها بلاصة lave-vaisselle والثلاجه. هذه la chambre، chambre كبيرة، وكما لاحظتوا فهاد les studios هادو مشمشين. بالنسبة la chambre فيها بلاكار في الحيط MDF. فإلا عجبكم هاد الاستوديوهات راه كاين الهاتف في الشاشة اولا في صندوق الوصف، اتصلوا وغادي ديروا الزيارة وشوفوا. نشوفوا دابا الاستوديو الثاني هو هذا. فهاد الدخلة كما كتلاحظوا cuisine américaine، حداها الصالون، هنا ال salle de bain بحال اللي شفتو الاولى. مجهزة بطبيعة الحال هاد la cuisine هادي، فيها la hotte كما كتلاحظوا، بلاصة الثلاجة مخبيه. هاد الاستوديو هذا ففيه البالكون كما كتشوفوا، واسع تبارك الله. فنذكر بالمساحه اللي متواجدة هنا. بالنسبة للاستوديو كاين ما بين 41 و 46 متر مربع. Alors بالنسبة للثمن، الثمن المطلوب هو 12000 درهم للمتر مربع. هذه la chambre، شوفوا الشرجم هنا الومنيوم كبار تبارك الله، والبلاكار في الحيط كما كتشوفوا MDF، الزليج في الارض من النوع الممتاز، الاضاءة حتى هي ممتازة. نمشيو دابا نشوفوا الاستوديو الثالث. فهاد الاستوديو هذا جا double façade شوكه. هذا الصالون ندخلها، هنا ال salle de bain بال douche ديالها. هاد الاستوديو هذا جات la cuisine ديالو معزولة، غادي نشوفوها. هذه هي la cuisine. بالنسبة للناس اللي كيبغيو كوزينه معزولة، وهنا la chambre. بالنسبة لهاد la chambre هادي فيها جوج ديال النوافذ كما كتشوفوا en aluminium، فيهم les rideaux électriques بطبيعة الحال، والبلاكار في الحيط MDF. فنتمنى ان هاد المشروع نال الاعجاب ديالكم، وراه المشروع راه واجد للسكن. فاتصلوا بالهاتف اللي غادي تلقاوه على الشاشة، والى فيديو قادم ان شاء الله.